قول له ارجع، ما حدش يمشي فيها، قول له ارجع. مش عارف مين اللي داخل يمشي فيها. ارجع ارجع خلص من الريحه. عايزه لمه رجاله دي ويخش عليهم والله. ده انت عارف يا خالد انا جاي من وسطهم على فكره يا خالد. جاي من جواهم من نص العساكر. يا سلام. 30 الناحيه دي 30 الناحيه الثانيه. يا سلام والله. في ناس بتحصل على الناحيه الثانيه؟ مفيش ناس الناحيه الثانيه. كل الدنيا والشباب هنا. لا هم هناك في الناحيه الثانيه. 30 واحد بس زي ال 30 اللي من الناحيه دي. ده مش 30 دي كتير. لا 30 والله زي دول الناحيه الثانيه بس. طب مش 30 دي كتير. لا 30 واحد جنب بعض. العدد اللي في الشارع ده 4 5 10 اضعاف. كانت قضيه ثوره، مش قضيه ثوره، قضيه شخص. وانا فاهم. الامام بيختلف.